5 4 3 2. ضيفي اليوم بشر نجار، وعدنا بطبخات مثل النار، كباب وطراطور وبيواز والحبل عالجرار، وزيد عليهم تبولة وهلأ محمرة بلا خيار. الآن بدنا نعمل المحمرة. هلا بنجيب شو؟ دبس فليفله. هلا بنجيب طحينه، نسلخ لنا معلقه، معلقتين جوز مطحون، حط لنا شوية كعك مطحون، حط القليل القليلة من دبس الرمان، القليل من الكمون، القليل من الكمون. هاي البصلات المطحونين طحنتهم على قطر الفليفله. هلا نبلش شو نعمل؟ خلط سيدتي وسيدي مشان ما تزعل. هون بقى نبلش من اللون يبين معنا انه احمرت زيادة، معناتها في شيء ناقص. محمرة من الاكلات معتمدة كثير على الفليفله الحمراء. ايه فهم يعني تكتشف انه الفليفله اصلا كلها اجت من الامريكيتين. شو؟ شو؟ فايه انه ما صار لها 300 سنة مثلا. يفاجئك انه اولا قديش الاكل عالميا فايت ببعضه، ما في شيء اسمه والله كثير اكله كثير كثير محددة وتقول انه عفوا او مو اكله، مطبخ كثير منغلق واضح وصافي التوجه. هي واحد.